تنظر إلى مستقبلي من زاوية الإعجاب، وعيني من زوايا الواقع المرتاب مرتابة، وعيني من زوايا الواقع المرتاب مرتابة. تعبت أفتح لنفسي باب وأغلق عليها باب، وجاريت الهوى وإن الهوى والنفس كذابة، وجاريت الهوى وإن الهوى والنفس كذابة. تعبت أرمي همومي للزمن واحمل هموم أصحاب، وغيري لو تحمل هم يرمي به على أصحابه، وغيري لو تحمل هم يرمي به على أصحابه. تعبت الورقة بالعز واستقدر وسقنا، تعبت انفض غبار الصمت والدثر بقلبابه. تعبت وشاب راسي والأمل في داخلي ما شاف صحافي غفلة التاريخ واتسلل من أهدابه، وصحاني معه وتعب هواجيسي بدون تعب، وساقتني أحاسيسي من الغابة إلى الغابة. 8 سنين وأنا أبحث على وصف الطبيب أعشاب تداوي علة الماضي وتكشف زيف كتابه. تعبت وما لقيت إلا أصول النحو والإعراب، شكك في خبر كان وتنفي صحة إعرابه، وتنفي صحة إعرابه. كأني كل ما صبيت روحي في صدور كتاب، أحس الشك يزرع في خلايا روحي أنيابه. كأني كل ما يممت وجهي ناحية محراب، را وجه الحقيقة من عيوني طاحت أغنابه. أمانة يا حروف المد والإظهار والإقلاب، تمديني بنور العلم مهما كانت أتعابه. لعلي ألتمس للشك من فيض اليقين أسبابه، وأحباب الرضا وانسى هموم الشك وأصوابه. لأن شيان بوش العامرية آخذ أهل الباب، أخذتني إلى حيث الخيال استنزف عيابه، أخذتني إلى حيث استدار الكوكب الجذاب، وشاهدت الثريا قارنت من فوق محرابه. وما بين التراث الحي والمستقبل المرتاب إشارة كف، لكن للأسف من دون سبابه، وكف الزيف ترسم ظلها بين المطر والزاب، ولو ظلت على وادي سبا ما تنبت أعشابه. سقاها بين وادي ثاه لامت ساقطت الأعناب، وسوقها سنان البيه في سوقه وقلابه. وثار أخبار وما مالك للسوق والمقلاب، فهم الرب والباشا وهم انصار واربابه. وحاخامات ظلت تنحت الأسماء والألقاب، لأنه ما يغش الدين إلا من تسمى. من المسؤول يا شط العرب عن شطشطة الأعراب، من المسؤول يا دور الأدب عن دور آدابه، من المسؤول يا حبر القلم عن صحة الطلاب إذا كان الألم صاب المعلم قبل طلابه. من المسؤول يا بيروت عما ينشر الكتاب، من المسؤول يا طالوت عن جالوت وإرهابه. تطرف طائفية قومية فوضى فرق وأحزاب، تشتت فكري خلى الفكر يلعن فكر من جابه. متى يا العامرية تخرجي حلمي من السرداب، متى يا روح عامر تفتحي للنور بوابة. أنا ملت عيوني كل ليلة طلعت الملقاب، على نفس النجوم لها طلعت تتشابه. أنا شجرت قلبي بالوفا يوم السنين قذاب، وخاويت الألم يوم الألم كشر عن انيابه. أنا يا صاحبي من مجتمع ما يقبل الإرهاب، ولا يقبل جيوش الغرب تتمركز على أبواب. غدا يا كاتب التاريخ نفتح للحديث أبواب، ونفضح كل من فرط في الأقصى وضحى به. ولو طابت جروح القدس جرح الأندلس ما طاب تواشيح الألم والحزن منقوشة على أبوابه. غدا يا صاحبي السجن نمسح دمعة الأحباب، ونفرح بالحبيب اللي شكا من غيبة أحبابه. غدا مهما غدا حتى ولو يطلع غدا كذاب، سنصنع من إرادتنا غدا مشرق ونحيا به.